اوعى تكسر صيامك بشرب العصير، لان ده اكتر حاجه غلط وهتخنك في رمضان. دنيا جميلة جميلة قوي. وطبعا كلنا عارفين ان السكر على معده فاضيه اكبر غلط، لانه بيعمل حاجه اسمها انسولين شوك او صدمه انسولين، وبيعلي الانسولين مره واحده وبيعلي مقاومه الانسولين معاه. والعصير عباره عن ميه بسكر بصيام اكتر من 12 ساعه، يبقى هنا العصير في رمضان على الريق غلط وبيتخنك ويعمل لك صداع كمان. ولو انت من الناس اللي عندها سكر او مقاومه انسولين هيعلي لك مستويات السكر ومقاومه الانسولين جدا. طيب الحل ايه؟ ان احنا نعمل كوبايه العصير بدون سكر، وكوبايه العصير ما تزيدش عن 120 150 مللي. تاني حاجه بقى نشرب العصير في وسط الاكل او بعد الاكل، ما يبقاش على الريق خالص، ما يبقاش على معده فاضيه، ويفضل ما تكسرش صيامك على العصير خالص. طيب لو هتشرب عصير يبقى بلاش عصير كل يوم، يعني اشرب يوم ويومين لا، يوم ويوم لا. ولو عايز تخس وتخسر دهون اسمع نصيحتي، بلاش تفطر على عصير خالص. مفيش احلى من الشوربه انك تفطر عليها، ويا سلام بقى لو كانت شوربه شوفان او شوربه مشروم او شوربه فريك. والشفاء ورمضان كريم عليك.